مساء سعيد. ما أحلى المكان ودفء المكان بكم أيها الأصدقاء. هذا الفضاء التاريخي حصن النصر البديع، شكرا لمن جعلني أكتشفه. تحية عميمة. وبعد ما تيسر من نصوص تمني، أتمنى أن تنال الرضا مدة، خاصة إلى من رافقني من القصر الكبير الفنان جميل حسن براق والأستاذ محمد كماشين وصغيرتي ريان. تمنيت لو أن الأنفاس لم تعلق على جسر يلطمه الموج لتعلو بصخبها. تمنيت لو أذكر بحروف مضت بيننا من أول الصورة حاضرة حضن الشروق، يعتليها الأصيل في شباكك أيتها الغالبة. تمنيت لو غيرت عربتي وجهتها، تلك مقصورة فارغة تحمل عشق واقع إلى مجهول يعانق بؤرة في صورة روحي. كيف لي أن أنجو بالقصيدة حتى محطتها الأخيرة. هات يدك بالحب هاتها، دعها تغفو على راحة القلب صدري. شفيف الجدار عاري الحلم، أقبلها الكف حيث أسكنتها وجعي. هات يدك الآن هاتها. تمنيت أن أجد أكثر من وسادة تحمل تعبي، تطير به كما الفراش يعتلي شجرة القلب. يوشوشها أصدقاؤنا العصافير حيث كنا نستظل. يفوح العطر من أزهار الحديقة، تلك التي انتظرتك بها حياة طويلة. استضافتني الطاولة والمقعد كما جميع التفاصيل. أنت أيتها الزهرة البرية، لازلت عالقة بذاكرة القلب حيث أحبك أن تكونين. فبعض من قصائد الشعر حاضرة على نفس الطاولة حدثتك عن انتظار بطعم الفقدان. في بعض الوقت يحطم الصمت كل الزوايا في صخب المكان. أيها الظل لا تعتم رؤية القلب، كله ورق يساقط وتلك شجرة ربيع بكل الفصول. شجرتنا هناك أظلتك فوقي، أصيبت بحمى عدواها شمس ظهيرة أفرطت قسوة اشتعالا ملء موسيقى بوح الزقزقة جسدينا. شكرا.